هو في الواقع صار حاجات غريبة، معناتها بما أنه الاتحاد هو اللي يدافع على معناتها التنمية، وواحد من المجتمع المدني يدافع على التنمية، لكن تفاجئنا. كنا نتصوروا فهمت الله معناتها باش تصير مسيرة فهمت الله معناتها واحد، واحنا نحضروا اليوم عندنا مجلس محلي باش نحضروا قرار فهمت الله معناتها باش نخرجوا بموقف معناتها واحد. فوجئنا بناس غرباء جاوا فهمت الله معناتها ما عندهم صلة حتى لا بنضال لا بالواحد، حبوا يقتحموا الاتحاد. و heureusement فهمت الله كلمنا الوالي وكلمنا السلطات وكلمنا الامن باش ما تداخل اخر وقت معناتها باش معناتها كنا نتصوروا ممكن يصير ضرب ويصير حتى حاجات اخرى اكثر من الضرب. هذايا فهمت الله اللي صار، بقى كونه هذايا معناتها هو صار على خاطر معناتها تفقدت المصداقية سواء بين الاتحاد والسلطة والناس الكل، خاصة وانه في تذبذب نتاع معناتها اللي خذته السلطه. مرة تقول فهمتي لا كونه ما نجمش نعمل الواحد، مرة تقول ما معناتها كونه فهمتي باش نقسموا ما بين قابس تولي نعجلوا به. ولذا معناتها هذا اللي خلى فهمتي لا معناتها الموقف معناتها يتزاد والناس تبدا ما عندهاش مصداقية في الواحد. لذا نحن خرجنا فهمتي لا موقفنا، ممكن يتقلقوا شوي كي خرجناه، خاطر خرجنا موقف قانوني خلينا مده للمفاوضات والواحد معناتها 10 ايام معناتها القانون نتاعنا، خاطر احنا منظمة ما نجموش ناخذ حاجة بالفوضى وباش نأطروا معناتها الواحد. لكن فوجئنا معناتها توا ندعو كل الانتباه في الليل، عسى معناتها ان يحضر، على خاطر فهمتي لا نعرفوا جهة مدنين سخونة والبقايا نتاعها معناتها واسعه. من نطلبوا فهمتي لا وطلبنا من السلطات الجهوية على اساس كونه باش تحط في اعتبارها كونه في الليل يحتمل تصير حاجات. هذا فهمتي لا معناتها اللي.